يقول عمان سعدي: إنا ضمنا لك السعدة وطوفي بآفاق العلا كوكبا فردا، لقد أبت الأقدار يا معهد الإبا لعزك أن يلقى لسلطانه ندا. عمان أيا لحنا بحنجرة العلا، ويا بحر جود موجه لم يزل مدا. عمان عمان العز والبأس والندى، ومهد البطولات التي تخلق المجد. عمان وما أحلى عمان بمسمعي، تصب بها الأفواه في خاطري شهدا. ثقي أننا أطوال مجد وسؤدد، وأن علينا من جلال النهى بردا. خلقنا ولازلنا كراما على المدى، نقي عرضنا بالروح إن حادث جدا. لنا شرف لا ينكر الدهر ذكره، تغلغل في أعماق أعماقه فردا. وما بالمنى نلنا الفخار على الورى، ولكن بفعل يصدع الحجر الصلدة. هدمنا كيان المعتدين ودمرت صواعقنا من أضمر الغدر والحقد. وقلنا وطلنا واعتلينا بعزمنا، وسدنا إلى أن ما وجدنا لنا ضد. صفات كمال خصنا ربنا بها، فكانت لنا جسما وكنا لها جلدا. إذا حن رعد المدفعية قاصفا، تخر الجبال الراسيات له هدا. ولاحت بروق الانفجارات في دوجا، حنادس سحب النقع تستمطر الجهد. ترى بأسنا يزداد هولا وشدة، وأنفسنا تزداد في عمرها زهدا. وكل سيفنى غير أن فناءنا عزيز مدى الأيام لا يقبل النقد. وكل سيفنى غير أن فناءنا عزيز مدى الأيام لا يقبل النقد. فطوبى لأفق المجد أن ضياءنا تألق فيه بعد أن مسود. لكل زمان يخلق الله قدوة مباركة منا تعلمه الرشد. كقابوس في هذا الزمان وقبله ألوف من الأقباس لم أحصهم عدا. وحسبي إذا أجملت فيه مديحهم، فقد كان قاموسا لهم جمع الحمد. تكنفه عرش الجلال فشب في ذراه لكي يبقى لكف العلا زندا. كأن ضمير الدهر جاء به لكي يكفر عن ذنب جنى قبله عمدا. فجاء وجاء الخير واليمن والرخى، عمان فأضحى زهر أحلامها وردا. تعانق فيها الأنس بالنفس والمنى بطيب الهنى، والروح بالروح والأندى. فلا غرو أن غنت بلابل روضها على أيكها المخضر، مذ أصبحت خلدة. يروق لنا توصيفها غير أنه من المستحيل الصعب لو نبذل الجهد. إذا ما وصفنا بعض عمران دورها، عينا بعمران العقول الذي جد. وإن قيل ذا درب تسهل وعره، وجدنا طريق العيش أسهل ممتد. بناء وعلم واقتصاد وصحة وفقه وفن أصبحت لنها عمدة. تحيط بها أسوار أمن متينة، قضى الله منها لاحتراس الحمى جندة. هنيئا هنيئا يا عمان بنعمة، نعمت بها بالا وفزت بها قصدا. فضيلة رب طيبت لك حاضرا، كماض قديم كنت في صدره عقدا. أرى الكون مشغوفا بحبك مولعا، بذكر هبات منك جاوزت الحد. أما كنت من قبل التواريخ مصدرا لكل نبيل يسعد السهل والنجدة؟ هل البحر ناس أن ملكك داسه وذل له حتى غدا حره عبدا؟ تمشيت في أقصى محيطاته على أساطيل حق دكت البغي فانهد. وأرسيت في شرق الورى وجنوبه قواعد للإسلام سامية المبدأ. وجاهدت في الرحمن حق جهاده، وهذا هو الأوفى لدى الله والأجدى. ونلت رضاء المصطفى وثناءه ثناء كساك المجد أبيض مجتدى. فأصبحت في فخرين، فخر ورثته قديما، وفخر محدث نلته كدا. ألا فاشمخري وارفع الرأس عاليا، فقد كنت دوما في سماء العلا بندا. قرأناك في التاريخ ما جان تارة، وأخرى مزون المكرمات التي تسدى. وهذا دليل أن ربعك لم يزل مجاء ذراعا للبطولات لا يهدأ. حمى الأزد من قبل النبي محمد حماك، وكانوا لافتراس العدا أسدى. فما جبنوا عزما ولا وهنوا قوا ولا ضعفوا رأيا ولا قصروا رفدا. فما جبنوا عزما ولا وهنوا قوا ولا ضعفوا رأيا ولا قصروا رفدا. ولما أتى داع النبي إليهم أجابوه طوعا لا اغتصابا ولا نكدا. فأشرق دين الحق فيهم، ولم يزل إلى اليوم محروسا بأرواحهم يفدى. ومن يكن نهج المصطفى السمح نهجه، يجد ورده عذبا ومضجعه وهدا. كمثل ابن زيد والربيع وجيفر وبشر، ألا أكرم بهم للهدى وفدا. وكعب وبشر والخليل بأحمد ومازن والصلت الذي ما نبى حدا. فمن فحل علم نور الأرض علمه، إلى فحل حرب بأسه صعق الأعدى. تربوا معا في حجرك الرحب واستووا، لكي يقفوا في وجه من خفته سدا. كيحمدك الأحرار لله درهم، ويعربك الأبرار كم فرقوا حشدا. أضاء برقهم في أفق مسقط حينما تعطش فيها الحق واستمطر الوعد واستنجز الوعد. فأمطر جند البرتغال مخائلا، من الويل والتدمير ما تركت وغدا.
فعاد إلى أبنائه فعاد إلى أبنائه يعرب حكمها وعاد إليها أنسهم بعد أن صد وعاد إليها أنسها بعد أن صد وما زال فيها بدرهم متألقا إلى أن رأت من شمس أحمدها خد هنالك قال الله يا ابن سعيد رث وصن وابني واستفتح وكن للندى مهدا ونم في جواري ونم في جواري تاركا من بنيك في أعز بلادي خير من يحفظ العهد.